في سر، السر ده بيتخبى جوه ملايين الشباب، محدش بيتكلم عنه، وساعات بيبقى تقيل جدا لدرجة انك بتحس انك بتغرق. مش في بحر، لا، في حاجة اعمق. في ناس بتحس بالذنب، في ناس بتحس بالادمان، وفي ناس بتنهار تماما. انا النهارده هحكي لك قصة شاب ممكن يكون شبهك، شاب عادي جدا لكن حياته اتغيرت من لحظة معينة، لحظة صغيرة جدا بس كانت البداية لحفرة سودة وقع فيها بايده. والغريب ان الحفرة دي كانت متغطية بالمتعة. اهلا بك في قصة ادم، ودي مش مجرد قصة، دي رحلة من أول لمسة لآخر دمعة. أهلا بك في قصة آدم مع العادة السرية. آدم كان عنده 13 سنة، طفل بريء عايش في حي شعبي، بيحب الكورة، بيذاكر بالعافية، ولطيف جدا، بيضحك لكل الناس. بس في يوم صحابه جابوا له موبايل وقالوا له بص دي، شوف الجمال، وفتح له فيديو واحد مدته دقيقتين. بس الفيديو ده قلب حياته. في لحظة دماغه ضربت وحس باستغراب كبير، حس بحاجة أول مرة يحس بيها، مش فاهمها بس عايزها تاني. رجع البيت وقلبه بينبض جامد، مش من الخوف، من اللي شافه، وقفل على نفسه اوضته وجرب اللي شافه. ومن هنا كان فاكر انها لحظة وهتعدي، بس لا، هي كانت لحظة البداية. كل يوم فضوله بيكبر وبيبدأ يدور، كل ما يزهق، كل ما يحس بالملل يرجع للحاجة دي، وحالته النفسية بتتدهور اكتر، وبقت الحل السهل اللي بيهرب بيه من اي حاجة مش مظبوطة في حياته، وبيغرق ومش عارف يطلع صوت حتى. بس في يوم حصلت حاجة غريبة. صحاه اذان الفجر وهو لسه ماسك موبايله، عينيه حمرا وايده مرتخيه وقلبه وجعه، حس بالعار حقيقي بس ما قدرش يبطل. ومن هنا بدات الرحله الحقيقيه، رحله الادمان والندم والصراع. عدت الشهور وادم اتغير، وشه بقى دايما مرهق، عينيه دايما فيها لمعه غريبه، لمعه الادمان. اهله ما كانوش واخدين بالهم، هو كمان مش قادر يفسر. الشخص اللي جواه بيقول هو ليه أنا مش قادر انام، هو ليه دايما دماغي مشغوله بشيء واحد، هو ليه اول ما بقفل الباب دماغي بتجري على نفس الفكره، نفس الفعل، نفس المشهد اللي من 3 سنين. الحاجة اللي دايما كانت بتديه راحة مؤقتة بقت دلوقتي بتسرق منه كل حاجة، أثرت عليه من كل النواحي. المدرسة بطل يركز، والدرجات وقعت، والمدرسين قالوا له فيك ايه، مالك؟ هو مش عارف يرد. مع اصحابه بقى منطوي، قاعد لوحده، مبقاش بيتكلم عن الكورة ولا عن ماضي البريء الممتع. كل حاجة بقت مملة إلا الفيديوهات الإباحية. كل ما يحاول يبطل يحلف نفسه دي آخر مرة، بس يعد يوم ويرجع تاني. وده كان أول صراع حقيقي، مش صراع ضد رغبة، لا، بقت صراع ضد نفسه، صراع ضد حاجة هو بيحبها وبيكرهها في نفس الوقت. وعلى فكرة هي تجزأت من شخصيته جواه كمان، وبدأ يسأل نفسه هو أنا مريض؟ هو أنا مش طبيعي؟ هو في حد تاني كده؟ بس محدش بيتكلم، الكل ساكت، واللي ساكتين فيهم واقعين زيه بالظبط، بس كل واحد حابس نفسه في زنزانة صامتة. هو حاسس انه محبوس، بس الغريب انه مفتاح زنزانة في جيبه، كان ممكن يخرج بس ما كانش عارف يخرج ازاي. ومع كل محاولة فشل الإقلاع بيبدأ يفقد أدم الثقة في نفسه. كل ما يفشل يقول لنفسه أنا ضعيف، أنا فاشل، أنا عمري ما هبطل. ويا سلام أول ما يخش يشوف فيديو بيتكلم عن التحكم في رغباته والسيطرة على نفسه، بيضحك ضحكة سودا. تحكم إيه؟ أنا مش قادر أتحكم في عادة بتأذيني وأنا صامت أمامها، بس جوه الضحكة دي دمعة، دمعة مكتومة ومحبوسة. وفي لحظة معينة وبعد ليلة طويلة آدم بص في المراية وقال أنا مش أنا، بقيت شخص تاني. ومن اللحظة دي قرر يبدأ رحلة جديدة، مش رحلة بطل خارق، لكن رحلة واحد بيحاول يخرج من سجن صنعه بإيده. بعد الانهيار آدم قرر يعمل حاجة لأول مرة، يكتب. مسك ورقة وقلم وبدأ يكتب أنا آدم 18 سنة مدمن عادة سرية من 5 سنين، أنا مش عايز أكمل كده. بدأ يكتب ويعصر دماغه على أي حاجة تخليه يخرج برا السجن ده. كل مرة بوعد نفسي وبغزل نفسي في الآخر، في المحاولة دي أنا هاخدها جد. كان أول مرة يواجه نفسه بصدق، والمواجهة دي كانت عاملة زي الدش البارد على دماغه في عز السقعة. بداية صعبة بس حقيقية. في أول يوم كان بيحس إنه تايه، بيعد الساعات، دماغه بتزن وإيده بتهتز، جسمه بيطلبها بس هو بيقول له لأ. أول ليلة عدت من غير ما يعمل حاجة، ما كانش فرحان، كان مرعوب، حاسس إن في جزء من حياته ضايع. جواه نور صغير بيتولد، ويتفرج على فيديوهات عن الدوبامين وإزاي بيشتغل، وعرف إن اللي جواه مش رغبة في العادة، لأ، دي كيمياء دماغه اللي اتلخبطت من كتر التحفيز. بدأ يكتب ملاحظات، يعمل جدول، يلعب رياضة خفيفة، بس الأهم إنه بدأ يلاحظ اللي بيحفزه، إنه بيعمل كده بعد الملل وبعد التوتر، لما بيكون لوحده بالليل، بعد المذاكرة وقبل النوم. كل مرة بقى يكتشف نقطة ضعف جديدة، بدأ ينام بدري، بدأ يقفل موبايله قبل النوم، بدأ يقفل النت في أوقات معينة، بدأ يغير مكان جلوسه في البيت، وبقى بيخرج كتير ويشم هوا طبيعي. بس دي كانت معارك وانتصار كبير ليه. للأسف رجع لها بعد 3 أسابيع، بس ما قررش يستسلم أبدا ويرجع ليها، لأنه كان عارف عامل إزاي وقتها. بدأ يجرب ويزيد خبرة أكتر في الإقلاع، وبقى فعلا مهيأ لكده. وبعد كده بقى شخص تاني خالص، وبنى عادات مفيدة جدا، زي إنه بقى بيلعب رياضة وبيجري، وبقى حاجة تانية خالص. كان معكم ياسر أزامل من قناة معتز بالفكرة. ما تنساش لو الفيديو عجبك تعمل لايك
ولو حبيت نوع المحتوى ده اكتب لي في الكومنتات عاوزين نعمل قصه عن ايه المره الجايه. والسلام عليكم.